افتح بث لو لا؟ اول ما تفتح الجولة اريدك تبكي، اريد تكون متابعينك كلهم ينهضمون عليك، وقول لهم اريد ارفع راس بلدي واريد اخذ الجولة لبلدي. راح ابكي لك بكي اليوم، اخليها كلها تنهضم عليه، وهاي راح اشيلها، هي بعد فلوس انذبها تولي. شد حيلك وافتح البث. حيا الله المتابعين، سمسم سامر، متابعين اليوم بعد ما اوصيكم، اليوم جولتكم نرفع راس البلد كله، انتم بيدكم بعد. شي ترفع راس البلد؟ دبي شلونها؟ اسكيت. اخوتي راح تبدا الجولة، الجولة جولتكم، نريد نرفع راس البلد بيها. يلا اخوتي بدأت الجولة، بدأت. عالجبل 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 عالجبل، انفتح الجبل، وكفو كفو، اي ولكم اسودكم اسودكم، اي ولك اخذناها، اخر ثواني اخر ثواني.